هاي بنات، مساء النور. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي فين ما كنتو. نقدم لكم روتيني الليلي اولا مسائي. المهم بالنسبة ليا البيجامه ديالي وبعض المنتوجات اللي كنستعمل، بعض الكريمات كنستعمل بالليل، والعطر الخاص اللي كنستعمل بالليل ماركة عالمية وخاص بالليل. انا غنصورهم لكم دابا، خليكم معايا. اول حاجة البنات هي البيجامه، كما كتشوفوا خاص تكون واحد الماركة اللي زوينة بزاف وناعمه، واللون ديالها اللي يكون زويون. انا خديت خضر الملكي، la marque Louis Vuitton، زوينة بزاف، مريحه ليا انا في النعاس، كنكون يعني مرتاحة فيها à l'aise. واكيد السروال ديالها هو هذا، السروال ديالها simple كما كتشوفوا، خضر ملكي، كيجي زوين بزاف. نتمنى يعجبكم. اما الكريمات اللي كنستعمل انايا، كاين هذا ديال Zara، كيعطي ال brillant زوين بزاف. نتمنى البنات تجربوه، اللي مزوجين ولا ما مزوجينش فحال فحال. انا غادا نجربو لكم واحد شوية على يدي باش تشوفوه كي داير. انا غندهنو على يدي ونعطيكم تشوفوه كيفاش كيجي. شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيجي، كيعطي واحد ال brillant زوين بزاف. شوفوا واحد اللمعان اللي vraiment خطير. شفتوا كيجي واحد ال bronzage فيه و brillant. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، وتقدروا تسكرينيوه البنات الى عجبكم باش تشريو عليه، la marque ديال Zara. وكاين حتى هذا ديال Victoria's Secret، حتى هو زوين بزاف، حتى هو كيعطي ال brillant زايد على هذا، هذا ال brillant ديالو زايد على هذا، ولكن هذا فيه واحد الريحة ديال ال vanille واعرة، وهذا الريحة ديالو شي شوية ما بين ال vanille والقهوة حتى هو، لكن الريحة ديالو غزاله بزاف. والبنان حتى هو كيعطي واحد سبحان الله العظيم واحد الريحة اللي زوينة بزاف، تقدروا ديروا في يديكم رجليكم. المهم ما نحتاجش نوصي النساء ما شاء الله عليهم عارفين كيفاش كتستعمل هادشي هذا. وكاين هذا الكريم هذا حتى هو كنستعملو ديال اليدين، هذا غزال بزاف البنات، كننصحكم به، كنتمنى تاخذوه او خذوا ليه screen. هذا انا كنديرو ليديا صراحة، كيعطي واحد الريحة زوينة بزاف. وما نساوش شي بارفان تكون زوينة بزاف البنات، la marque ديال Zara انا عندي غير Zara هنايا. المهم كتعجبني بزاف la marque ديال Zara. هاد الريحة ديالها زوينة بزاف، كنديرو في الليل، الريحة ديالو فن البنات. كيخلي واحد الريحة غزاله. المهم انايا كيعجبني، المهم كاع الروايح ديال زارا انا ما كيخطاونيش، كلهم كنستعملهم. واكيد ما نساوش شي عكار يكون زوين، تقدري تستعملي الذوق ديالك نتيا، خفيف اولا rose. انا كيعجبني ال rose. Bon كيبقى اختياري البنات العكار، ولا ديري غير gloss، هذا كيبقى اختيار ديالك، انا غير اقتراح. كاين هذا عاوتاني، هذا كيجي gloss mat ما كيتحيدش حتى هو، خطير البنات. لا بغيتو تاخذوه خذوا عليه screen، حتى هو زوين ديال Huda Beauty. تقدري تجربيه، فكيبقى اختيار le choix ديالكم. انا غير كنعطيكم اقتراحات من عندي. خلاص les deux pièces كيبقاو على حسب le choix ديالكم. كاين اللي كتبغي تنعس بهم، كاين اللي لا، كاين اللي ما كتبغيش تنعس بهم. انا غير يعني قطعتكم كاقتراح فقط، فكيبقى الاختيار ديالكم البنات. وهذا ما كان. نتمنى هذا روتيني مسائي او لليلي تاخذوا به فكرة البنات، وديروا به، علاش لا، خذوا فكرة وصافي. المهم كما قلت لكم هذاك راه كيخلي واحد ال brillant زوين بزاف كما كتشوفوا ما شاء الله. وما نعاودش لكم البنات على الريحة، راه الريحة اللي زوينة بزاف، كيخلي الريحة زوينة. وهادو هما المنتوجات اللي كنستعمل انا في الليل كما قلت لكم. ريحه ديال زارا مع كريم ديال زارا، كريم ديال فيكتوريا كما كتشوفوا، كريم فيكتوريا. هذا ديال زارا، كريم ديال زارا. وحتى هذا كريم ديال اليدين، كيجي هو غزال في اليدين، كيخلي واحد الريحة زوينة بزاف. ولا rouge à lèvres ولا العكار اختيار ديالكم، le choix ديالكم. وبارفان حتى هي le choix ديالكم واختيار ديالكم. انا غير عطيتكم اقتراح وصافي. وشكرا بزاف، شكرا لكم البنات بزاف على المشاهدة، على الدعم ديالكم ليا للقناة. شكرا بزاف على المتابعة. واللي كتشاهد القناة ديالي اول مرة، كنتمنى تدعمي القناة ديالي بالاشتراك ديالك وتخلي لي commentaire وتعطيني الراي ديالك كيف جاك الفيديو ديال اليوم، واش استفدتي منه ولا لا، واش عجبك ولا لا، شنو الحاجة اللي بغيتي تسوليني عليها في هاد المنتوجات اللي كنستعمل انا. ومازال ان شاء الله راه باقيين بزاف الفيديوهات ان شاء الله نصورهم معكم، بحال الكريمات اللي كنستعمل انا ديال الليل وديال النهار، الوجه ديالي، البشرة ديالي باش كنحافظ عليها. المهم كاين بزاف الحوايج ان شاء الله، غير دقه دقه. وبلاتي نوريكم واحد الكريم اخر عاوتاني كنستعملو، ما نساوش كريم نيفيا، حتى هو زوين بزاف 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 بزاف. هذا ضروري، هذا كدهني به البشرة ديالك كاملة، هذا كدهني به البشرة ديالك، يعني ما عندكش فيه مشكل، يعني في اي بلاصة دهنتي بها راه مزيان. وكاين عاوتاني هذا ضروري، اي وحده خص يكون عندها تستعملو، ديال الكوك زوين بزاف. وهذه هي المنتوجات اللي كنستعمل انا بالليل. شكرا بزاف البنات، نشوفكم فيديو جاي على خير وبخير ان شاء الله. سلامه.